السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اختي ربيعة، لاباس عليك؟ لاباس ولله الحمد. إن هادو اللي ظلموني الله ياخذ فيهم الحق. يا ربي امين. انا ربيعة مقوى. واه زيد. كنطلب من جلالة الملك، يعني هاد الحقيقة ديالي، انا دخلت نعالج على امراض نفسية وبريت، صبريت مزيان. جاو خوتي باش يخرجوني ما عطاوهمش الورقة. يعني وداني فرملي، هو بغى يضرب لي البرا وانا ما خليتوش. من بيت لبيت كنت مع بنت كنعالج بحالي بحالي. زيد طلع طلعي غدر. زيد. زيد هضر. انا يعني داني من بيت لبيت، قال لي غادي نضرب لك البرا، قلت له ما تضربهاليش. دخلني عيط للفرمليات كي جاو ضربوها لي، صافي تبنجت انا في غيبت على عقلي. ملي كنفيق كنجبر عيني والو خاويين والدم كيهود منهم، كندير يدي هكا كنجبرو دم، صافي جبرت عيني خاويين، قبضت بيداي كنجبر عيني خاويين والدم كيهود منهم، صافي جبرت عيني والو. واه الله ياخذ فيهم الحق. وانبغى هاد الحقيقة ديالي اللي يوصل لي للملك، الله ينصرو ويعزو ويزيد له في العمر ويخلي له ما يتمنى ويسترو ويحفظو. امين. ويجعلو بركة. انا راني قنطت من السبيطار ولا قنطه من رحمه الله. رجعوا سيدي ربي، الله يفرج. امين. الله يفرج عليا وعلى جميع المسلمين. امين. هذا ظلم كثير ما يبغيش ربي، الله يبين الحق. امين. واللي ساعدني بطريقة الحق وعاوني وصل لي هذا الحق، وصل لي هذا الحقيقة للملك، راه يدي مني واحد الاجر. الله يجازيك ويجازيك بخير اختي ويحفظك ويحفظ جميع المسلمين. امين. ولله والتوفيق. امين يا رب العالمين. الله ياخذ فيهم الحق. امين امين اختي امين. عاد الوالدة واه الله ياخذ فيهم الحق، الله يبين الحق. دابا الوالد ديالك قلتي لنا توفى. توفى الله يرحمه السيمانة اللي دازت، نهار الخميس السيمانة اللي دازت. وما كاينش اللي وقف معاك؟ شنو درتو مع المحامي؟ مع ما كاينش اللي وقف معايا. كاين يعني محامي عندي هنايا في تازة، ولكن هو قال الوالد ديالي الله يرحمه ملي كان بالحياة هو تشكي في الرباط، ولكن الوالد ديالي دابا توفى الله يرحمه. يعني باقي خوتي ودابا كل واحد كيديها في راسو. اللي وقف معايا راه غادي يدي واحد الاجر مع الله سبحانه وتعالى كبير. ان شاء الله ان شاء الله. ربي عمرو ما غادي يخلي الظلم في الارض. عمرو يخلي الظلم في الارض. ديما غادي الحق، ديما غادي ياخذوه، ديما غادي ياخذوه. الله يثبتكم بالعافية. كنشكرك اخيتي، الله يعاونك. امين. الله يصبرك. انا كنشكرك على هذا المفاجاة اللي درت لي، الله يجازيك بخير. امين يا رب ويحفظك ويجازيك ويجعلك من الصالحين. وراك من الصالحين، راك من الصالحين موفقة. الله يجعل لك الدرجة العليا في الدنيا وفي الاخرة ويوم القيامة. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى هادشي كله نديرو في سبيل الله. في سبيل الله. الله.